السلام عليكم أعزائي الطلبة في هذا الدرس الثاني من دروس المصطلحات القانونية للسداسي الأول. إذا راح نبدأ بان غابيل بمعنى تذكير ملخص لما تناولناه في الدرس الأول. ملخص ريزومي. تناولنا إذا مصطلح droit وقلنا أنه عنده معنيين droit objectif et subjectif. Objectif معناتها القانون subjectif معناتها الحق. Et c'est pour cela en fait on va à la faculté les fac هي اختصار les facultés de droit et là كلية القانون mais ne pas à la faculté des droits كلية الحقوق. اوكي إذا القول بأنه تسمية كلية الحقوق بكلية الحقوق هو تسمية خطأ شائع بالنسبة لي. أوكي لأنه إذا كانت ترجمة فاكولتي دو دروا هي كلية القانون وليست كلية الحقوق. أوكي كذلك لا يمكن نقول اون فا لا فاكولتي دو لوا رغم أنه اللوا تعني كذلك قانون. أوكي لأنه هذا جانب تشريع جانب تكستيال هذاك النصي. أوكي وهذا دروا نظري الجانب النظري. أوكي et c'est pour ça donc تسمية كلية الحقوق بكلية الحقوق أمر سي بيزار ان بو. أوكي كذلك أن القانون هو اللي يحدد الحق والواجب وليس العكس. نعطيك مثال على لي زيكسبرسيون نستعملهم في الحق. جي لو دروا عندي الحق، جي ان دروا عندي حق، جي دي دروا عندي حقوق. اوكي اذا خلاصة القانون الجانب النظري دروا، قانون الجانب التشريعي لوا، الحق دروا اي دروا افيك اس سوبجيكتيف. اوكي بين قوسين نقصد به الحق الذاتي تاع الاشخاص. مثلا هنا نقول droit constitutionnel وهنا نقول loi constitutionnelle. ميزنا كذلك بين sujet de droit et objet de droit. قلنا sujet de droit هو الشخص القانوني، والشخص القانوني فيه نوعين، فيه الشخص الطبيعي personne physique بمعنى les êtres humains، وفيه النوع الثاني شخص معنوي personne morale. إكزامبل نعطوهم أمثلة ليتا، الانستيتيسيون، الدولة، المؤسسة، سوسيتي شركة، انتربريز إتسيتيرا. كذلك قلنا أنه كاين أوبجي دو دروا الشيء القانوني sur lequel porte un droit. أوكي l'objet de droit sur lequel porte un droit هذا الشيء الذي يقر الحق، الشيء الذي يقره القانون بمعنى أنه نمتلك عليه حق. أوكي كذلك ميزنا بين سوسيتي ناسيونال المجتمع الوطني والمجتمع الدولي اللي هو سوسيتي انترناسيونال. دونك هذو هما لي سوسيتي ناسيونال بمعنى واحد اثنين، إذا افترضوا هذه دول فكل مجتمع وحده، لكن هذا يجتمع فيه الدول société internationale qui dépasse le national. ننتقل الآن إلى تعريف القانون. définition du droit. Le droit est un ensemble de règles juridiques. نقدر نقول كذلك des règles de droit. ok qui régissent et organisent معناتها تحكم وتنظم في نفس الوقت les rapports et les conduites ou la conduite بمعنى العلاقات وسلوكات الأفراد des individus dans une société في مجتمع بحد ذاته ما. Ces règles, elles se caractérisent par leur aspect abstrait, général et obligatoire. بمعنى هذه القواعد القانونية تختص أو من خصائصها أو طابعها يتميز بأنه معنوي عام وملزم، ولذلك نقول خصائص القاعدة القانونية هي عامة مجردة عامة وملزمة. هذه القواعد القانونية elles sont assorties aussi des sanctions بمعنى أنهم مقترنين بجزاء.
en cas de leur non-respect في حالة أنه عدم احترامها. أوكي. لذلك راح كما تلاحظون هنا les caractéristiques de la règle de droit اللي هي خصائص القاعدة القانونية générale عامة abstraite مجردة obligatoire ملزمة ولما نقول ملزمة elle est assortie d'une sanction بمعنى كاين سلطة واقفة على ذلك وتقوم بجزاء من لا يحترم القاعدة القانونية معاقبة. Donc la règle juridique ou la règle de droit a un caractère coercitif طابع قسري جبري. Ainsi la règle religieuse, morale ou de politesse n'ont pas ce caractère. القاعدة الدينية الأخلاقية والمجاملات ليس لها هذا الطابع القسري الجبري أوكي الملزم. ولما نقول ملزم بمعنى هناك سلطة تقوم بجزاء كل من لا يخالف أو لا يحترم القاعدة القانونية. Voilà, c'est pour ça on dit الإلزام هو القاعدة القانونية فقط. Bien sûr en fait que les règles de politesse, de morale, religieuse et de droit كامل كلهم aident toutes à forger un citoyen ayant un comportement civique et respectueux. Ça, on ne peut pas le nier en fait. لا يمكن تجاهله ولكن القاعدة القانونية تبقى هي قاعدة ملزمة بخلاف القواعد الأخرى. L'obligation vient de l'idée que la puissance ou l'autorité publique, السلطة العمومية, est la seule qui dispose de la contrainte légitime. بمعنى هي اللي تملك فقط الإكراه المشروع السلطة العمومية. مثلا لو تلقى مثلا شرطي وقفك في طريق بيسك هو يمثل السلطة العمومية عنده حق الإكراه المشروع لأنه يمثل بينما شخص آخر يوقفك تقول pourquoi ou non de quoi en fait باسكو ما يمثلش السلطة العمومية وبالتالي ما يقدرش يكرهك ويعتبر الإكراه هذاك غير مشروع. Le caractère obligatoire طابع الإلزامي de la règle juridique favorise le sentiment de la confiance chez tous. بمعنى لما يكون هناك طابع إلزامي للقاعدة القانونية هذا واللي يخلي المجتمع هذاك يعيش في نوع من الثقة أوكي chez tous بمعنى لدى الجميع عكس المجتمع الفوضوي اللي ما تكونش فيه قواعد قانونية أو قواعد القانونية أصلا لا تحترم وبالتالي ما تصبحش قاعدة قانونية إذا ما كانش ما تحترمش. راح ننتقل الآن إلى لي تيب دو سانكسيون. كاين في لي تيب دو سانكسيون لا سانكسيون بينال الجزاء الجنائي كما موجود لا سانكسيون سيفيل الجزاء المدني كذلك لا سانكسيون ادمنستراتيف الجزاء الإداري وأخيرا la sanction à propos du droit de la procédure civile, administrative et pénale. Ça veut dire en fait الجزاء في قانون إجراءات المدنية والإدارية والجنائية كل هذه الجزاءات كلها يعني راح ندرسها إن شاء الله لما تعرضوا لكل قانون من القوانين القانون الجنائي مثلا الإداري المدني راح تعرفوا عليها أكثر. هنا نكتفي فقط بالمصطلحات لأن في حصة في دروس مصطلحات. Classification des règles de droit. 1. Classification selon sa force d'obligation. تصنيفها حسب قوتها الإلزامية. La règle de droit selon sa force d'obligation se divise en deux catégories. القاعدة القانونية تصنف القاعدة القانونية حسب قوتها الإلزامية لفئتين من القواعد. أو A. Les règles impératives قواعد أمرة. B. Les règles سبليتيف اللي هي القواعد المكملة. إذا نكتفي بهذا القدر في هذا الدرس وراح سنكمل معكم إن شاء الله في الدرس الذي يليه. أكيد راح نتعرض إلى وش معنى قاعدة أميرة ونفرق ما بين القاعدة المكملة والآمرة. إلى ذلكم الحين نتمنى أنكم فهمتوا هذه المصطلحات اللي تعرضنا لها ونتمنى أن نجدكم إن شاء الله في الدرس القادم إن شاء الله. إذا كان عندكم أسئلة يمكنكم ترك تعليقات فقط الاشتراك لكي يصلك كل جديد ومن فضلك وضع جيم لكي يصل هذا الدرس إلى أكثر عدد من الطلبة. إذن إلى اللقاء ودمتم في رعاية الله.